حبيت اخذكم بتجربة مطعمين كباب، الاول يعتبر من اقدم المطاعم الموجودة بالنجف، اما الثاني مقارنة بالاول يعتبر من المطاعم الجديدة نوعا ما. الاول هو كباب ابو جلال، بما انه من المطاعم القديمة بالتالي راح يكون الديكور والقعدات نوعا ما قديمة، ماخذ طابع البساطة. بحكم علاقتي الطويلة بهذا المطعم خلال اخر 5 سنوات ما لاحظت اي تغيير، لا من باب الديكور ولا من باب الطعم، على نفس الترتيب ونفس الاسعار. اكثر شغله احبها هو كل الشغل قبالك من التشيش والتقطيع. اما الثاني هو خان كباب، الديكور والقعدات راح تكون مرتبه، اما من باب تجربه الاكل بين الاثنين راح تحس اكو فرق اول ما ينزل الطلب. اما بالنسبة لي اميل الكباب ابو جلال بحكم الخبرة، وبنفس الوقت تعجبني المطاعم اللي تبقى على نفس الطعم اللي صعب يمر عليه تغيير. الميزة الحلوة بخان كباب هي كمية التنوع بالاكل، اما بالنسبة للاسعار ماكو اختلاف بين الاثنين. بالنسبة للعناوين، كباب ابو جلال شارع حنون، اما خان كباب شارع حزام الاخضر. شوف.